تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. معكم تلميذة سلمى نايلة المتحصلة على معدل 19 51 من متوسطة سليمان سميلي، المرتبة الأولى ولائيا. تحصلت على هذه المرتبة الحمد لله بفضل تفوقي في الدراسة والاجتهاد تاعي طبعا، والله تعالى أيضا، والدي أيضا، بتوفيق من الله تعالى وتعب ثاني تاعي وتاع والدي، الحمد لله. شنو تكوني في المستقبل؟ نشكر الطاقم التربوي وجميع الأساتذة في متوسطة سليمان سميلي على الدعم والاجتهاد وتقديم الدروس يعني على طول السنة. المهنة مازال j'ai pas encore décidé، يعني مازال لم أتخذ قراري بعد، لكن إن شاء الله نديروا حاجة نخدموا بها الجزائر. ان شاء الله.